نقيب سلام هسه بس يأمن لي اريده، بس اريده يأمن لي. يلا الشباب تعالوا. مو هيك مو هيك سيدي، بالك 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 بالك. سيدي لا. من هنا نعبر. لا لا لا، لا على يمين، نعبر من هناك من الجهة القدام. صحيح صحيح قدام. واحد عنده سلاح يجي. بعد قدام، تقدم هنا في السلام، بعد قبل اطلع، بعد قبل. انا ورا البيت الحجر، انتظر. لا تأمن، لا ترمون، بس امنوا لي، اخاف تصير رمايه راقبوا لي اياها. انا هسه على يمينك راح اطلع لك منه. صحيح نقيب سلام، اعبر هاي النخلة دا تشوفني، اعبر النخلة حتى تشوفني. ابقيامكم كمين رموا علينا. هسه شفتني؟ انا اشوفك اكو حدث مشهورة ملابس. البيت الحجر اول واحد المقصوف على يمينك. اشوفك، تشوفني انت؟ هاي انت قدامي، بس انت باو علي، الجنرال ما تخلي باو علي. على اليمين، قول له باو على اليمين. وين في؟ اي لا. صحيح هسه اللي قدامي اعبر بعد، انا راح اطب منه عليها. ليه قدام اعبر؟ امن لي منها، كان راح منها اطب عليها. صورني. صور. سيدي علي كله. يلا طب. وين الباقيين؟ ها؟ هنا منا، تعال منا صير. وين الباقيين؟ وعد. هناك. بعد قدم لي قدام نقيب سلام بعد. اي حتى تصير لك الرؤية واضحة. لا حاجة لا. سوي الصور؟ سيدي سيدي سيدي. حاجات اثنين سيدي. وحاضيات اثنين بيها، وحاضيات اثنين بيها. مقاومة مضادة، هاي مضادة مال طيارات. امنوا لي البيت. طب روح روح. صحيح صحيح. على كيف؟ اقل اقل وراك. ابو العراقية خليه بسرعة يجيني. دور لي دور لي اسلحة. هاي السلاح. عف عف ابوك، عف عف. ترى انتبه. هاي مرمية، عف. فصخها. اكو حركة. بكيسي هذا. انتبه يا ولد. اخوي. انتبه انتبه، اكو حركة علينا يمكن. لكن سلام ذاك مو واضح. وخر تعال. خلينا نشوف لنا سلاح شو. سيارة جاي تتحرك ورا البيت، انتبه. ندي خلنا اصير منها اصوركم، ايش بيك اطلع. لما عندك سيارة تتحرك منك بس عليك على جوا. سيارة جاي تتحرك علينا. تعال. تعال طب جوا. تعال جوا. لا تهجم بالباب. سيدي اطلع من البيت سيدي. اذا اكو سيارة البيت ملغم. اطلعوا هنا سيارة. اذا اكو سيارة تراقب البيت ملغم. وخر من الباب. تعال خلينا نفلت من الباب سيدي. سيدي. ايه من الباب، طبوا هنا بهاي الغرفة، طبوا بهاي الغرفة. الاقتحام. جيبها جيبها. تقدم وراي. طب اكو سيارة تتحرك علينا. ارسل. روح روح صحيح، روح روح. امشي تعال تعال 16 16. بس اسمعني بابا، انت عوف. يابا خاف البيت ملغم معود. خلي طول. سيدي خلينا نطلع من الشارع العام. اطلع من الشارع بس. خلوني احكي ولا عليك بس، عليك. خلوني احكي ولا انتبه علي. انت ايش بيك؟ لا تهدف بالباب، هم ناصبينها كمين. ايش بيك انت؟ هذا الكمين خرجنا برك. انت بدي اسمع ندانك الكلام اللي اشوفه. افتح لي هاي الباب من هنا نطلع منه. افتح لك اياها سيدي. افتحها. انتظر بس خليني اشوفه، بس خليني اشوفه. وخر، طفي الموبايل. اطفيه سيدي.